لابتوب اتش بي زي بوك ستوديو رح يحرق اعصابك ويدمر لك شغلك. هذا اللابتوب بياخذ العقل وسعره جذاب، بس ليش المهندسين عم يندموا بعد ما يشتروه؟ رح تنصدم بعد ما تعرف السبب. انا بعرف انك عم تدور على لابتوب يشغل برامج ال 3 دي ويعمل لك ريندر، وطبعا كل برامج الكاد بدون اي تعليق. بهذا اللابتوب اول ما تضغط على كرت الشاشه والمعالج فورا الحراره بتوصل ل 95 100 درجه. ليش برايك؟ لانه هو مصمم نظام التبريد تبعه مناسب للاستخدام الهندسي المكتبي، وفاشل بالنسبه لشغل المهندسين الحقيقي. مباشره الجهاز بيصير حرارته عاليه، وسرعه المعالج تنزل للواحد ونص جيجا هرتز بسبب تحديد الباور يلي واصله للمعالج، تحديد الطاقه الواصله للمعالج مشان تحمي المعالج واللابتوب من الاحتراق. وهذا الشيء ما بيعني انه اللابتوب حيوقف عن العمل او حيعلق، بس شغلك حيمشي بشكل بطيء جدا. وهذا الشيء بيعني انه الريندر او المشروع يلي انت شغال عليه حيمشي بشكل بطيء جدا، وممكن يعلق، وممكن كل شغلك ينحذف وترجع تعيد شغلك من الاول. يعني انت دافع دم قلبك عشان تشتري لابتوب هندسي قوي بمواصفات قويه، وبالاخر بتلاقي حالك عم تشتغل على جهاز اضعف من لابتوب مكتبي بسبب سوء التبريد. الكلام تبعي مو عشوائي، المراجع واختبارات الاداء موجوده على موقع نوت بوك شيك، ومراجعات مهندسين حقيقيين موجوده على النت بتاكد هالكلام نفسه، انه التصميم النحيف والشكل الانيق بالاتش بي زي بوك ستوديو انعمل على حساب التبريد وعمر البطاريه، وكمان المكونات الداخليه يلي عم تدمرها الحراره العاليه مع الوقت الطويل. يعني شكل فخم وسعر مو قليل، بس بالاداء الهندسي الحقيقي صفر، لحتى ما توقع بغلطه العمر. مشان هيك انا موجود هون لانصحك لما تشتري لابتوب. في بدائل هندسيه بتبريد ممتاز جدا، مثل اتش بي زي بوك فيوري، او اتش بي زي بوك باور، او ديل بريزيشن فئه ال 7000. هي الاجهزه الطلب عليها عالي ومخزونها بيخلص بسرعه، لانه المهندس يلي جربها مستحيل يشتري غيرها. مشان هيك لا تغامر بفلوسك ولا بشغلك. واذا في عندك تجربه مع هيك لابتوب اكتب لي بالتعليقات، ودعمني بتعليق واعجاب عشان يوصل الفيديو لاكبر عدد من الناس عشان تستفيد. وانا موجود لاختار لك اللابتوب المناسب لشغلك. تواصل معي على الواتساب، وباذن الله ما بقصر معك. وحياكم الله.